مطار باريس حرفيا فاضي يعني. الركن بتاع العيش برضه نفس الكلام، مفيش اي حاجه. النهارده انجلترا بتقر ان الفيروس ده بالنسبه لهم حرب. بعيد بقى. سلام يا رجاله. احنا حاليا في مطار القاهره ورايحين انجلترا. ما كنتش الصراحه متوقع ان انا ارجع انجلترا دلوقتي. مبدئيا خلينا نشيل الماسك ده عشان الصراحه مضايقني. نزولي لمصر ما كانش المفروض يخلص بعد شهر. انا المفروض كنت نازل مصر ومخطط ان انا اقعد من 4 ل5 شهور. موضوع الكورونا غير كل حاجه. انا كان المفروض اصلا مراتي هتجيب حنين ويوسف ويجوا مصر كمان اسبوعين، ده الخطه يعني. كان المفروض ان هم هينزلوا ونعمل مفاجاه لايان وهيقعدوا معانا اسبوعين في مصر وبعد كده هم يرجعوا على انجلترا عشان الدراسه وبتاع. جت بقى موضوع الكورونا ده غيرت كل حاجه تماما. في الاول موضوع كورونا ده كان عادي يعني، فيروس ومش عارف ايه وبتاع، وبعض الدول عندهم كورونا يعني كان الموضوع بعيد عننا، فما كنتش حاسس بيه قوي وما كانش الموضوع مؤثر علينا جامد. لحد ما جت بقى دول كتير جدا بدأت تاخد قرارات، تقفل الحدود، توقف طيران، توقف مدارس، مش عارف ايه الكلام ده كله. فالموضوع بدأ ياخد شكل تاني، خصوصا طبعا انجلترا بدأوا ياخدوا قرارات غريبة جدا، وبدأوا يذيعوا حاجات زي مثلا قرارات رئيس الوزراء والكلام اللي هو قاله. I've got to be clear, we've all got to be clear, this is the worst public health crisis for a generation. Many more families are going to lose loved ones before their time. الكلام ده كله يعني خرب الدنيا في دماغي الصراحة، ان انا قاعد هنا في مصر ومراتي وولادي في انجلترا، فكان الموضوع بالنسبة لي رخم. لحد بالظبط من كام يوم هنا طبعا الحكومة قالت ان هم يوقفوا المدارس لمدة اسبوعين، ومراتي قاعدة تقول لي احتمال كبير انجلترا تقفل حدودها ومش هينفع ترجع، واحنا مش هينفع نجيلك. فالموضوع بقى مقلق. امبارح بالليل بدات اخد قرارات ان انا احجز طيران على اسرع حاجه موجوده، يعني موقع KLM اللي انا بحجز معاهم يعني اغلبيه الوقت لقيتهم قافلين الطيران او مش عارف احجز اونلاين. النهارده الصبح بقى الحمد لله ربنا كرمني يعني ورحت المكتب. بس في حاجه تانية عايز تعرفها؟ لا كده خلاص بقى حجزت اخد التذاكر. الحمد لله اخيرا حجزنا تذاكر الطيران. الموضوع كان مقلقني جدا يعني، طول الليل قاعد بحاول احجز على النت ومفيش حاجه شغاله، كل المواقع واقعه. الحمد لله هنسافر النهارده. وبعد ما حجزت بساعتين بالظبط جه قرار رئيس الوزراء هنا في مصر ان هم هيوقفوا الطيران من بعد بكره، يعني مفيش حد هينفع يسافر من بعد بكره. فالحمد لله طبعا ان انا لحقت لقيت طيران، والحمد لله ان انا ان شاء الله باذن الله يعني الحق اروح انجلترا قبل ما الدنيا تقفل خالص وما ينفعش ارجع اشوف الاولاد وابقى مع مراتي وكده وبس. دي الطياره بتاعتنا مانشستر. احنا حاليا وصلنا باريس لان الطياره بتاعتنا. عليكم السلام، اتفضل. المفروض ان الطياره التانية من باريس لمانشستر المفروض معانا حوالي 1.5 ساعة. الحمد لله ان مفيش اي تيست او حاجه هنا، لان احنا جايين بس ترانزيت، مش هنخش فرنسا. هنعدي السكيورتي وبعد كده هنخش على الطياره اللي بعدها. مطار باريس حرفيا فاضي يعني، مفيش غير الناس اللي هي كانت معايا على الطياره. تحس ان الناس اللي كانت بتسافر كلها اللي هي جايه من مصر، عشان مصر بقى اخر يومين سفر وبتاع، فالناس كلها بتسافر. لكن غير كده محدش بيسافر، كله قاعد في بيوته. لحد دلوقتي اغلبيه الناس اللي شفتها يعني واخده الموضوع جاد. في مثلا 3-4 كده تحس ان هم مش فارق معاهم الحياه، لكن اغلبيه الناس لابسه ماسكات، جوانتيات، واخدين يعني حذرهم من الموضوع. لكن قليل ما تلاقي حد يعني منفض. فكرة بقى في مانشستر، الله اعلم بقى نوع التيست اللي هيعملوه علينا ايه.
ويا رب نطلع كويسين يعني، ما فيناش حاجه، عشان انا كويس الحمد لله. الحمد لله انا حاسس ان انا كويس. متعرفش بقى الكورونا دي اعراضها ايه. حاطين هنا في مطار باريس بلاي ستيشن 4 والعاب فيديو جيم. مش عارف هل هي في الطبيعي بتبقى زحمه ولا هي فاضيه عشان الكورونا ولا لازم بس يعني حوار حلو. لو عندك ترانزيت طويل مثلا 5 ساعات 6 ساعات، فممكن تيجي تقضي لك ساعتين بلاي ستيشن على ساعتين فيديو جيم. حاليا واقفين منتظرين الشنط. لحد دلوقتي طبعا ما عملناش اي تيست ولا حاجه، او ما فيش اي فحص حصل. فمش عارف بقى هل الفحص بعد ما ناخد الشنط هيفحصونا بره ولا ايه الموضوع. ونشوف. طيب الواضح ان احنا خرجنا عادي جدا، مش اي فحوصات. مش عارف ازاي ما بيفحصوش الناس اللي داخله. هل ده اجراء عادي يعني ان هم الناس اللي جايه من اي حته ما يفحصوهمش؟ طب ازاي هيحافظوا على ان الموضوع ما ينتشرش ولا ايه يا جدعان؟ المفروض دلوقتي هناخد القطر من مانشستر هنا نرجع على مدينه ليدز. يلا بينا. بما ان الحكومه لحد دلوقتي في انجلترا لسه ما خدتش قرار العزل الصحي بتاع الاطفال، وان الاطفال ما يروحوش المدرسه، وانت كلها بقت اجتهادات شخصيه. لو انت مش عايز اولادك يروحوا فبتحاول بقى مع المدرسه تقول لهم انا مش عايزهم يروحوا. فقررت انا ومراتي دلوقتي ان احنا هنعزل حنين ويوسف وهناخدهم البيت، ونقول لهم في المدرسه ان احنا عايزينهم يقعدوا اسبوعين مثلا من غير ما يروحوا المدرسه. وكده كده بعد الاسبوعين دول في اجازه تانية اللي هي اجازه الايستر او شم النسيم، بياخدوا حوالي 3 اسابيع او 4 اسابيع. فاحنا قلنا نقعدهم من دلوقتي بما ان الحكومه مش عايز تاخد القرار ده. وانا شايف يعني شخصيا ان الافضل ان هم يقعدوا في البيت. بعد ما جبنا الاولاد مدرسه بالظبط ما بقالناش ساعتين، دلوقتي قرار جديد. انجلترا قررت ان هي تقفل المدارس من يوم الجمعه اللي جايه عشان حالات الوفاه بقت 104. طبعا هو يعني قرار متأخر شوية على يعني أغلبية الدول التانية كلها قفلت المدارس، بس يعني كويس إن هم خدوا القرار ده. إحنا كده كده أصلا لما رحت خدت الأولاد مدرسة كنت قلت لهم إن أنا مش هودي الأولاد مدرسة لحد ما الموضوع ده يخلص، فهم كانوا متفاهمين جدا. وحتى قلت لهم يعني انتوا مش ناويين تقفلوا، خصوصا ان اغلبيه الدول التانية قفلوا المدارس وكده. قالوا لي احنا ما جالناش قرار بده، فالحد ده هنفضل شغالين. فالحمد لله ان هم قرروا ان هم يقفلوا، لان الاطفال هم اسهل طريقه لنشر المرض. كل طفل في اخر اليوم بيروح بيته، وبيته ده ممكن يكون في حد عنده المرض، وبعد كده الطفل يرجع المدرسه وكل الاطفال يقعدوا مع بعض، فسهل انتشاره جدا في المدارس. طبعا بعد قرار الوزاره ان هم خلاص هيوقفوا الدراسه، المدرسه كلمتنا قالوا لنا تعالوا خدوا كتب لحنين ويوسف، عشان الكتب دي هم اللي هيستخدموها وهم بيدرسوا في البيت. فهنروح انا وآن المدرسه، وبعد كده محتاجين نروح السوبر ماركت عشان نجيب شويه حاجات. وطبعا المفروض ان انت ما تخرجش وتبقى منعزل عن العالم، بس في حاجات بقى مهمه اولويات. فلما تخرج تعمل حسابك ان انت دايما مأمن نفسك وانت خارج، ماسكك دنيتك، يعني دايما اعتبر نفسك انت اللي عندك العدوى ومش عايز تنشرها للناس. مراتي ادتني لستة بحاجات المفروض ان الحاجات دي بتحاول تجيبها بقالها اسبوع مش عارف. فطبعا هروح اشوفها في السوبر ماركت العادي، ما لقيتهاش اروح مكان تاني وهكذا لحد ما نلاقي الحاجات دي. دي لستة بالحاجات اللي مش موجودة لحد دلوقتي في السوبر ماركت او بتيجي وبتختفي بسرعة. طبعا التويلت رول، المناديل، وانتي بكتيريال سوب، وكلور، ورز بسمتي، وموز، ولحمة. يعني تشكيلة كده بجراء. اوكي. اول حاجه عايزين كشاكيل، عشان طبعا الدراسه في البيت هتحتاج كشاكيل. حتى الكشاكيل عليها طلب. بصوا الناس كلها بقى عشان هتقعد العيال في البيت كشاكيل بتتاخد. المفروض هنا التويلت رول او المناديل
زي ما انتم شايفين كده الدنيا كلها فاضيه، مفيش حاجه خالص. الركن بتاع العيش برضه نفس الكلام، مفيش اي حاجه، اللي هي الحاجات الاساسيه مش موجوده. الصراحه عمري ما كنت اتخيل ان انا اقف اتزنق في صابون ايدين، يعني اقعد ادور على صابون ايدين ما الاقيش. الصراحه ما كنتش اتخيل ابدا ان انا اجي السوبر ماركت واخرج وفي حاجات كتير ناقصاني. يعني ما جبناش مناديل، منظفات، ما جبناش لحمه، وجبنا عيش بس مش العيش اللي احنا عايزينه، بس يعني اي حاجه توفي الغرض. ففي حاجات كتير ناقصانا، محتاجين بقى نروح مكان تاني نشوف الحاجات دي في حته تانيه. بس فعلا الناس عندها يعني بانيك باينج، بيشتروا بدون وعي، ومتخيلين ان خلاص دي نهايه العالم ولازم بقى اشتري كل حاجه، عشان ايه؟ لو ما اشتريتش الحاجه هتخلص. فده للاسف بيأثر على ناس كتير، يعني بيشتروا كميات ملهاش اي لازمه. طيب مبدئيا الحمد لله عندهم هنا رز، عايزين رز، وعندهم لحمه الحمد لله. طيب لو في اي حد في مدينه ليدز هتلاقوا اغلبيه الحاجات اللي انتم محتاجينها زي الرز واللحمه والكلام ده كله عند ابو بكر، او اغلبيه المحلات الاسيويه اللي موجوده هنا في المنطقه. طيب في محل اسمه البركه، ده هنا في هير هيلز جنب ابو بكر، عندهم كل حاجه برضه انتوا محتاجينها، منظفات، وعندهم هنا مناديل بتاعه الحمام ومناديل بتاعه المطبخ. فيعني ما شاء الله عندهم كل حاجه. فاللي مش لاقي مناديل او منظفات يجي هنا عند الناس دي. برضه يا جدعان ايه، نشتري بالعقل، ما نشتريش بكميات عشان يبقى في مساحه للناس التانيه تشتري. طيب ما كانش ينفع في الفيديو ده من غير ما اوصل رساله مهمه جدا، هي ان احنا كلنا محتاجين يبقى لينا دور في الموضوع ده. لو انت مش محتاج تخرج بره البيت، مفيش حاجه مهمه محتاج تعملها بره البيت، ما تخرجش. الفيروس بينتشر بسهوله، الفيروس خطير، ما تفتكروش ان الموضوع ده احنا المناعه بتاعتنا جامده جدا ومش هيحصل حاجه وبتاع، لا خالص. انت ما تعرفش مناعتك عامله ايه، وفي ناس بتقول لك ايه هو بيصيب الناس الكبيره بس، لا خالص، هو بيصيب الناس الكبيره في السن والناس اللي عندهم مشاكل صحيه، ولكن في نفس الوقت ممكن اي حد فينا يتصاب بسهوله او يكون اصلا حامل للعدوى وينقلها لحد غيره. طول ما انت في بيتك فانت تمام، انت قافل على نفسك وعلى اولادك 100%. اول ما بتخرج بره البيت بتبقى في فرص ان انت تلتحم باي حد عنده العدوى وتجيب الفيروس عندك البيت وتدخله للي موجود في البيت كله. فالتزموا بالحجر الصحي على قد ما تقدروا. لو انت الشغل بتاعك تقدر تعمله البيت اعمله البيت، لو الشغل بتاعك بيتطلب ان انت تخرج ولازم تخرج اخرج، بس طبعا كون حذر. الماسك بتاعك، الهاند جل بتاع مش عارف ايه، الكحول، اي حاجه تقدر تعملها عشان تمنع الفيروس. انجلترا يمكن كانت متاخره شويه في رد فعلها، ان هم ما بياخدوش اكشنز زي اغلبيه الدول اللي على طول عالجت الموضوع وبدات ان هي تاخد خطوات والكلام ده كله. ولكن النهارده انجلترا بتقر ان الفيروس ده بالنسبه لهم حرب، هم داخلين على حرب بيحاربوا. فاحنا بلاش نستهزأ بالموضوع وانا هنزل اخرج ومش عارف ايه والكلام ده كله، الموضوع مش محتاج. بيقول لك وجع ساعه ولا وجع كل ساعه، فمعلش اقعد في البيت اليومين دول. انا زيك يعني البيت ده بالنسبه لي خنقه، ولكن النهارده قعدتنا في البيت هتنفعنا بكره. الفتره اللي جايه انا الصراحه مش عارف ايه الفيديوهات اللي احنا ممكن نعملها من البيت، بس يعني انا قاعد في البيت مش خارج، فحاول ان شاء الله اشوف بعض الافكار اللي ممكن تتعمل من البيت. وفي نفس الوقت ممكن اعمل فيديو ان شاء الله اكتر توعية عن الكورونا، على ان يعني ما شاء الله الناس كلها اشتغلت وعملت شغل حلو جدا واتكلمت عن الكورونا واتكلمت عن الفيروس. ففي سورسز كتيره جدا ممكن تتفرجوا عليها تشوفوا ايه الفيروس ده وبيعمل ايه والكلام ده كله. وبس ان شاء الله دمتم سالمين، وخلي بالكم من نفسكم وابعدوا عن الفيروس. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. السلام عليكم. اكتر حاجه يوسف وحنين سالوا عليها هي المصاصه دي، بيعشقوها، فجبت لهم ميه. You're so big. You're almost bigger than me. Look. So I'm gonna take that. Bubba. I'm gonna take that off you. Thanks. Hi guys, it's me and my dad and Hadeen again, which we're making a video of.
we're gonna cook something, and whoever is the best, whoever's, he gives us sweets. كل حاجة عندك sweets. Assalamu alaikum. It's me.